يا سلام على وصفه، يا سلام على بشره. شوفي يا لاله، الا بشرتك تدهورات بهاتت تقشرات بهاد البرد وولات باهته وما عجباكش، انا جبت لك وصفه سحريه البنات. يا سلام. شوفوا انا اليوم فرحانة والله القسم، هاد الوصفة الا غزاله البنات، ساهله. نوضي لاله ما تقوليش ليا تاني ما كايناش في الدار. ثلاثة المكونات بساط وزوينين. ما تقولش تاني ما كاينش عندي هادي ولا غالية عليا هادي. حنا كنجيبو داكشي اللي نقدروا عليه وزوينين بمكونات بساطة البنات. هاد الوصفة اش غنقول لكم، ساهله. نوضوا حيدوا عنا العكز، ما تقولش تاني ما عنديش هادي ولا ما عنديش هادي. نتوما كتشوفوا في la vidéo بشرتي تبارك الله ما شاء الله حمقاتني، وغتشوفوا كيفاش غترجع تولي يعني مشرقة البنات. كيحيد من هذيك كتولي باهته ومقشفه مع هذا البرد. انا جبت لكم الحل اللي كنديرو انا الوقت اللي تتكون البشرة ديالي ما عجبانيش، عيانه، مريضه. جربوا معايا هاد الوصفة وردوا لي الخبار البنات، غزاله، ولكن تبعوا الطريقة. الوصفة يا لاله ساهله، قولي لي تاني ما عنديش هادشي. ساهله وموجودة. معلقه ديال القهوة او البن العادي، ماشي سريع الذوبان، البن العادي او القهوة العادية. معلقه كبيرة ديال الشوفان البنات، ويا سلام على الشوفان كيفاش تيخلي البشرة. وهاد المكونات ما تقولوليش ما كاينينش، الا ما كاينش قهوة الشوفان، قهوة كاينه، الشوفان كاين. ياغور طبيعي البنات، انا كنديرو في المجمد يلاه يبدا يتجمع وكنخلطو مع المكون البنات، كيجي هائل، كيخلي البشرة كيجبدها البنات، كيحيد التشققات، كيحيد les rides او التجاعيد البنات. وصفه مقشر من احسن المقشرات عندي انا البنات. حركوا المكونات وخلطي. ايوا خلطي ليا يا لاله المكونات، خلطي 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 وديريها لوجهك وردي عليا الخبار. صافي البنات، انا كيف ما شفتوا انايا غادي نحط المقشر او ال gommage. كيف ما شفتوا في la vidéo البنات. هنايا علاش شاركت معكم هنا، غتشوفوا في la vidéo بانني غنوريكم في الاخر شعري البنات. البروتين اللي درت لكم الاخر، البروتين ديال الزنجلان وزريعه الكتان والارز، من احسن البروتينات للشعر، راه غزال البنات. راه انا هنا déjà دايراه حيت عارفه راسي غادي نمشي للحمام، راه انا دايراه ومن بعد كندير مقشر، ومن بعد ملي نجي من الحمام غندير الوصفة اللي قلت لكم ديال الماسك اللي ساهل البنات. هانتوما كتشوفوا هنايا كنحاول نديرو، غنتسنى عليه واحد 2 دقائق 3، ما نخليش حتى يبس باش ما يجرحش ليا البشرة، وهو مع العلم ما كيجرحش، ولكن اي حاجة يبسات لينا بزاف غتجرح لينا البشرة. وتنبقى كن gommer في الوجه ديالي، ومن بعد تنغسلو وغنمشي ننطلق الوصفة الثانية اللي ساهله البنات وكتخلي البشرة مشرقة. وهنا البنات بعد ما غسلت وجهي من المقشر، شوفوا البشرة كيفاش كتكون هائلة البنات، كتكون زوينة البنات، غزاله وزوين. هذا المقشر من المعتمد عندي، هذا المقشر ما تنخافش منه. القهوة زوينة كتنشط الدورة الدموية، الشوفان غزال في التبييض وفي الرطوبة، كتخلي لينه البشرة، كيساعد على التجاعيد بزاف الحوايج البنات، غزال. هادو مكونات. وياغور طبيعي حتى هو من الاساسي عندي في بزاف المقشرات. هذا مقشر ما تخافيش على البشرة ديالك، شوفوا كتخرج البشرة غزاله. هنا باقا ما مشيتش الحمام، من بعد غندوز للطريقة الثانية او الوصفة الثانية اللي هي يا سلام. ايوا اختي الوصفة الثانية تاني ما تقولي لياش ما عنديش البيض، كاين في اي دار، مح او الاصفر ديال البيض، صفار بيض، ما تقولي ليش ما كاينش في الدار. قهوة سريعة الذوبان، قهوة سريعة الذوبان معلقه، انا خديت غير sachet البنات. قولوا لي تاني ما كايناش القهوة في الدار. كناخذوا معلقه كبيرة ديال الدقيق الابيض ال force، الدقيق الابيض او ال force. حاولوا البنات ديروه معلقه صغيرة، حيت انا هنايا كانت البيضة عندي صغيرة ما عطاتنيش، ديروا غير معلقه صغيرة باش يجيك المكون. هنا عاود ضفت انا عليه زدت صفار بيض واحد اخر، علاش؟ حيت كانت البيضة صغيرة. ديروا غير معلقه وحده صغيرة حتى تشوفوا، حيت البيض كيكون واحد كبير وواحد شوية صغير. هانتوما كتشوفوا يا سلام البنات، اش غادي نقول لكم، وصفه هائلة. ونوضي لاله ما تقولش ليا انت مساليه، لا شكون اللي قال لك انا مساليه؟ وشكون اللي قال انا عندي الوقت؟ حتى انا ما عنديش الوقت، ولكن كنديرو مني تنبغي. شوفوا كيفاش غتولي البشرة من بعد ما درت الماسك البنات لوجهي، ما شاء الله غزال. انتم شفتوا البنات انا كنطبق هنا الماسك على البشرة ديالي. كيف ما قلت لكم البنات، الوقت حنا اللي كنديروه. ما تقولش انا كاين الاكثرية تيقول لك ايوا هاد اليوتيوبرزات مسالين عندهم الموجود عندهم الفلوس. لا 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 لا، حنا فحالنا فحالكم عاديين، ولكن ملي كنبغي نتهلا في راسي وفي البشرة ديالي كنعطي الوقت لراسي، ومني كنعكز على راسي راه انا كنهمل راسي فحالي فحالكم. انا هنا بغيت غير نشجعكم، منها كنشجع راسي ومنها كنشجعكم. نوضي يا لاله، ثلاثة المكونات غزالين ساهلين بساط وغيخليو لك البشرة غادي تحمقك. هاد جوج وصفات نبغيهم تعتمدي عليهم كل اسبوع وردي عليا الخبار، غتولي عندك بشره مبهرة البنات، غزاله اقسم بالله العلي العظيم الا غزاله وطبيعيه. وعرفتي غتشوف واحد الملمس غتلقاي بحال ديال الوليدات الصغار، la peau ديالكم البشرة غتولي رطيطبه غزاله البنات. انتم غتشوفوا في اخر الفيديو كيفاش غتولي البشرة. وما تنساوش البنات، ما تنساوش حتى البروتين اللي هضرت لكم عليه راه غزال، غير جربوه. وهانا يا لاله شوفي البشرة ما شاء الله زوينة والله البنات. هنا ما دايرة حتى شي حاجة البشرة ديالي من غير المرطب، من غير المرطب. دائما تنقول لكم بعد ما ديروا الماسك تخليوه واحد 15 دقيقة حتى ل 20 دقيقة البنات، غسلوه بالماء دافي ومن بعد بالماء بارد وديروا المرطب. هنا البنات كنحاول نوريكم الشعر ديالي بالبروتين الطبيعي. شوف بعد ما صيبتو كيفاش دايرة البنات، غزال تيهبل. انا بغيتكم تجربوه. هانت الوصفات اللي انا تيحمقوني، كتشوفوني كنهضر بواحد اللهفه لان انا اللي حسيت بهم غزالين البنات. شوفوا شعري كيفاش ولا. هاد البروتين والله القسم الا غزال وطبيعي، كيصحح الجلدة بعداك وكيصحح الزغبه وكيرجعها رطبه. وانا الناس اللي تيعرفوني عارفين شعري كي داير. بسلامه عليكم، الى اللقاء.